السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد رشدي. إن شاء الله فيديو النهارده هكلمكم عن ال S21 وال S21 بلس، آخر إصدارات سامسونج أو الجيل الحديث من سلسلة الاس عند سامسونج لسنة 21. وكويس جدا إن هما تسمية الموبايلات أو تسمية الجيل إن هما عملوه S21 مش S30، يعني بحيث إن هو ماشي مع السنة. S20 بتاع سنة 2020، S21 بتاع سنة 2021، حتى يبقى سهل على الناس إنها تعرف تفرق إن ده بتاع السنة دي، ده بتاع السنة الجاية، ده بتاع السنة اللي قبلها، ده بتاع من سنتين فاتوا وهكذا. الاس 21 شاشته 6.2 بوصه، 20 بلس شاشته 6.7 بوصه. الشاشتين فول اتش دي بلس، للاسف مش كواد اتش دي. من يوم ما اخترعوا السلسله ولاول مره من 7 سنين في موبايل اس شاشته ما تكونش باعلى ريزوليوشن متاح، ما تكونش كواد اتش دي، شاشته تكون فول اتش دي بس. بشكل شخصي انا ما عنديش مشكله معاها، انا عندي مشكله مع ان دي فئه رائده، دي اعلى حاجه ممكنه. يعني في الوقت الحالي بستخدم موبايل نوت 20 الترا، دايما عامل شاشه على الفول اتش دي بلس مش كواد اتش دي، لان ال 120 هرتز ريفريش ريت ما بتشتغلش على الكواد اتش دي، بتشتغل بس محدوده على الفول اتش دي. كمان بشكل شخصي ما بشوفش الفرق جامد يعني، بس اوبشن وتشال. يعني المفروض ان ده ينزل في سعر الموبايل، والموبايلات سعرها مش رخيص. دايما يكون عندي الاوبشن وانا استخدمه او ما استخدموش، الخيار راجع لي، ده الخيار الانسب زي ما عملوا في الالترا. انما هنا صراحه دي اول نقطه سلبيه من وجهه نظري. في الموبايل الاكبر الاس 21 بلس، الظهر من الازاز محمي بالاصدار الاخير من كورنينج جلاس الفيكتوس او الجيل السابع. وللاسف الاس 21 الصغير بلاستيك، سميها جلاستيك، سميها بوليكربونات، سميها بلاستيك. هما ممكن يحاولوا يظبطوا الفينش بتاعه، يعني مثلا زي في الاس 20 اف اي كان الفينش بتاعه ممتاز جدا، شكله حلو فعلا. هو بلاستيك بس الفينش حلو، يعني الفينش ما يضايقكش، مش زي الموبايلات المتوسطه، يعني مش زي البلاستيك بتاع الموبايلات المتوسطه بتاع الشركات الثانيه او بتاع سامسونج نفسها الموبايلات المتوسطه سلسله الاي مثلا. لا، بلاستيك شكله حلو وفخم برضه، بس بلاستيك ليه؟ يعني في الاس 20 اف اي سعره كويس، سعره حلو، فما عنديش مشكله معاه. مثلا زي البلوه اللي كانوا عاملينها في النوت 20 العادي $1000 وبلاستيك، يعني حاجه عته رسمي. الاف اي الاس 20 اف اي سعره رخيص، 700 600 كمان في النسخه ال 4 جي، فماشي الموضوع منطقي ومفهوم، ما عنديش مشاكل. انا واخد الاداء والشاشه كويسه ومضحي بالخامات الصنع، مش مشكله. انما ده مش رخيص، ده $800 كتير مش شويه، خصوصا عندنا على ما يجي لنا هنا يكون متوفر عندنا هنا تقريبا هيوصل $950. اللي هتلاقيه متاح دلوقتي هتلاقيه بسعر $950 متاح عندنا في الوطن العربي. والاس 21 بلس اللي هو ب $1000 هتلاقيه متاح ب 1100 ولا 1200 ممكن كمان. الاس 21 الترا ده حدث ولا حرج، هو اصلا الرسم بتاعه $1200، هيبقى متاح عندنا مش هيقل باي شكل في اي بلد عن 1350، والايام هتثبت، وهتلاقي في بعض الناس بيبيعوا 1400 و1000 ونص كمان. شويه مع الوقت ان شاء الله سعرهم بيظبط. هو بصراحه خلوا جيل الاس 20 خيار عبقري دلوقتي، مقارنته بالجيل اللي قبله جيل الاس 20 والاس 21 بلس تقريبا هو نفس الموبايل، مع زياده في الاداء، استخدام المعالج الاحدث، الاصدار الاخير عند كوالكوم وعند سامسونج بس. فانت واخد اداء افضل، مفروض افضل بشويه يعني، احسن من الجيل اللي قبله اللي هو اداؤه ممتاز جدا وسريع جدا. يعني صراحه انا مش شايف اي مبرر خالص ان الواحد يشتري الجيل ده. يعني انت اديتني هنا داون جريد في الشاشه، او الشاشه اقل، الشاشه كانت في الجيل اللي قبل بريزولوشن اعلى، هي نفس النوع الدايناميك اموليد 2 اكس، شاشه ممتازه بس كان دقتها اعلى في الجيل اللي فات، هنا دقتها اقل، من كواد اتش دي نزل فول اتش دي. الكاميرات هي نفس الجيل اللي فات، هو مفيش اي تحديث، هو الثلاث كاميرات مفيش اي حاجه خالص. الكاميرا الاساسيه هي ال 12 ميجا بكسل، كاميرا الزوم هي ال 64 ميجا بكسل، كاميرا الالترا وايد 12 ميجا بكسل، هي نفس الجيل اللي فات، نفس العدسات المستخدمه كمان هي. اكيد مع استخدام المعالج الاحدث هيبقى فيه فروق شويه في معالجه الصوت، بس تقدر تقول تجربه واحده. خامات الصنع كان هناك الظهر ازاز، هنا الظهر بلاستيك في الاصدار العادي. في الاصدار البلس الظهر ازاز. كمان مفيش شاحن في العلبه، مفيش سماعات. مش شايف ايه الدافع اللي يخليني اشتري الجيل الاس 21 الحديث، بالذات الموبايل الاصغر. دلوقتي سعر الجيل الاقدم اكيد ارخص، انا شايفه خيار ممتاز احسن بكتير. الميزه الوحيده اللي في الشاشه عن الجيل اللي قبله انها فلات، ما هياش كيرف بس كده. ده من وجهة نظر يعني، ده السبب الوحيد اللي يخليني اجيب الاصدار الحديث وما اجيبش الاصدار الاقدم. لو انا عندي مشكله مع الشاشات الكيرف عامله لي ازمه، يعني مش عارف اتعامل معاها، جيب الاحدث. غير كده فرق الاداء ما يستاهلش فرق السعر خالص.
الكاميرات هي واحده. الشاشه انت نزلت لي في الريزوليوشن، خسرت الريزوليوشن بتاع الشاشه، انا خسرت خامات الصنع. كمان الرامات هنا محدوده ب 8 جيجا بس، مفيش غيرها، مفيش اوبشن ل 12. ممكن هم عاملينه بالمواصفات دي او بالطريقه دي عشان خاطر يوجهوا الانظار ويدفعوا الناس انها تروح للاس 21 الترا، واللي هو ممتاز جدا صراحه. نفس الحركه اللي عملوها في النوت الاخير، عملوا نسخه اسمها نوت 20 العادي، حاجه كده بشعه مش مفهوم ايه معناها، وبسعر مبالغ فيه جدا، غصب عن اي حد لازم ولا كأنه شايفها ويبص يتوجه يجبر ان هو يروح يشتري الاصدار الالترا، واللي هو عبقري جدا، واللي باذن الله خلال ايام بعمل له المراجعه الكامله بتاعته ان شاء الله. فتاكد انك عامل سبسكرايب للقناه ومفعل زر الجرس عشان باذن الله يجي لك اشعار بالفيديو ده اول ما يتعمل. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولا تنسونا من صالح دعمكم. السلام عليكم.